انا باغي نقول كلمه، انا باغي نقول كاين اشباه الرجال، كاين اشباه الرجال اللي يحقروا المراه، كاين اشباه الرجال اللي يحقروا المراه، يحقروا المراه، واللي يحقر المراه، اللي يحقر المراه، هذه المراه يحقرها، اللي يحقرها ماهوش راجل، مش راجل. اللي يحقر المراه هذه مش راجل، ولا المرقه ولا تسميها كما تحب. لكن نقول لك انا الصحة ولا الفلوس، شنو تختار انت؟ الفلوس. والصحة ليه؟ لا، الصحة ماشي اليوم ولا غدوة ما عاد. الصحة ولا راحة البال؟ راحة البال صحيح، لكن راحة البال ما تجيبها، شنو تجيب؟ الفلوس تجيب، انت كي ما عندكش فلوس تبدا بالك مرتاح. الفلوس ولا محبة الناس؟ يا بنتي، الفلوس تو تجيب لك محبة الناس، يكذب عليك واحد يقول لك اني نحبك لله ما سماش. الفلوس ولا اخوك؟ يا بنتي، اخوك باش يحبك وانت باش تحبه؟ هو خوك مريش وانت مريش، ايش تحبه؟ شنو معناه؟ كي يبدا خويا ما عندوش ما نحبوش؟ لا، كي يبدا ما عنده لا تحب، وانت كي يبدا عندك انت متكفي تحب خوك وتهز وتنال، وكي ما عندكش تخزر له ويموت قدامك وما تعمل له شيء. الفلوس ولا العشرة طيبة؟ يا بنتي، الفلوس هي كل تجيب لك العشرة طيبه، تجيب لك الصحه، تجيب لك حتى قدره قدام الناس. معناتها الفلوس دنيا الفلوس. ان الدراهم تكسو الرجال مهابه وجمالا، ما تعرف هذه ولا موجودة ولا؟ اي شد روحك مليح. ما هي لغة تخاطب النحل؟ نحلة. باش يتخاطب بالنحل. النحل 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 يتخاطب، النحل يتخاطب بصورة النحلة. القرآن ولا شنو؟ ما فهمتكش السؤال تاعك. النحل كيفاش يتخاطب؟ كيما حنايا كاش نتخاطبوا. فاش يتخاطبوا، فاش يتكلموا. تبول، عاود اغلقها، عاود اغلقها خويا، ما تغامرش بيك. شنو؟ يديهم هكذا. علاش عندهم يدين؟ ايش ايش؟ الله يبارك استي. صح صح، استنى دقيقة. النحل بجناحتين، بجناح. صح، واش يديروا؟ كيفاش يتخاطبوا؟ باش خاطبوا هكذا. ربي يعطيك حسن الخاتمه، ان شاء الله تخرج من هذه الدنيا بخير يا وليدي، الله يحفظك. المقدمة ما عشتهاش بيها. كاش خويا دايرو في المقلوب، نحي نحي، دور دور. لا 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 لا، نحي، راك داير في المقلوب، voilà، نحي، دور دور، voilà، ساعة هكا.